تحية لكل مشاهدي LBCI وال LBC، وتحية كبيرة طبعا لكل الأشخاص اللي مشتركين بسحب الليلة ليومية 3 4 و5 لليلة 23 ديسمبر 2016. نحن بيومية بنطلع عليكم كل ليلة بمثل هيدا الوقت من نهار الاثنين لنهار الجمعة. أما أنتم مشاهدينا بالمقابل فيكم تستفيدوا من لعبة يومية كل الأسبوع من يعني نهار الاثنين لنهار الأحد لغاية الساعة 6 بكل مراكز La Libanaise des Jeux لغاية الساعة 6. أما من نهار الاثنين لنهار الجمعة لغاية الساعة 6، يعني مثلنا مثلكم. بعرف انه هلا انتم موجودين وين ما كان معجوقين ب shopping الاعياد، يعني موجودين على الطرقات بالمولات وكمان بالاسواق، فوين ما كان موجود La Libanaise des Jeux، فقد ما فيكم شاركوا بهيدي اللعبة. مين بيعرف يمكن يومية تساعدكم وتستردوا كل المصاري اللي عم تدفعوها على shopping الاعياد من خلال يومية ب 500 ليرة و1000، 1005، 2000، 2005 و3000 ليرة. هول المبالغ الصغيرة في يربحوكم الملايين. بالبداية بدي رحب بعضو لجنة الرقابة ومندوب وزارة المالية. أهلا وسهلا فيك مريم وردة معنا باستديو، أنت وردة يومية على طول مزينة الاستديو. أهلا وسهلا فيك. وسوا بنبدأ بأول سحب يومية 3. أول رقم بيومية 3 لليلة 4. الرقم الثاني 9. وآخر رقم 2. إذا أرقام يومية 3 لليلة هن 4 9 2. إذا كنتم مختارين هول الأرقام بالدور تضربوا المبلغ يلي دفعتوه ب 400 مرة، وإذا كنتوا مختارينهم حيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 70 مرة. ننتقل هلأ ليومية 4. أول رقم لليلة بيومية 4 هو 0. الرقم الثاني 1، بعدين 3، وآخر رقم بيومية 4 لليلة 0، كمان 0. إذا أرقام يومية 4 لليلة عم بيبينوا على الشاشة 0 1 3 0. إذا كنتوا مختارين هول الأرقام تضربوا المبلغ يلي دفعتوه ب 4000 مرة، وإذا كنتوا مختارينهم بشكل عشوائي أو حيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 150 مرة. بننتقل أنا وياكم هلأ لسحب يومية 5. كمان بيومية 5 في عنا 0 كأول رقم لليلة، يرجع 6 2 7 وآخر رقم لليلة بيومية 5 1. أرقام يومية 5 هن 0 6 2 7 1. إذا كنتوا مختارينهم بالدور تضربوا المبلغ يلي دفعتوه ب 40000 مرة، وإذا كنتوا مختارينهم حيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 350 مرة. ألف مبروك لكل الأشخاص يلي ربحوا معنا لليلة، وسوا بنرجع لعندك مريم لنرجع نذكر المشاهدين بكل الأرقام يلي انربحت بسحبنا لليلة. سحب يومية ليوم الثلاثاء 20 كانون الأول 2016، والأرقام الرابحة هي لسحب يومية 3 4 9 2، لسحب يومية 4 0 1 3 0، لسحب يومية 5 0 6 2 7 1. ألف مبروك لجميع الرابحين. صحيح مريم، ألف مبروك لكل الأشخاص يلي ربحت معنا لليلة. شكرا لك، نحن بنرجع بنشوفك الأسبوع المقبل إن الله راد. مشاهدينا ما في لزوم ارجع اذكركم انه قد ما فيكم تكسوا اوراق يومية. انا بشوفكم بكره، الى اللقاء. بعرف قد ايه تعذبتي وقد ايه تعبتي.